السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساكم بكل خير. طيب الله أوقاتكم بالمسرات. تقبل الله صيامنا وطاعاتنا وصيامكم وطاعتكم جميعا. ألم أقل لكم بالفيديو السابق بأن البشرى قادمة وأن التفاؤل بالخير والقادم أفضل شيء. ها هي البشرى أتت بإذن الله، بإذن الله الخير قادم. أفضل قرار سمعناه وكافة الشعب تفاءل بالخير عندما قام فخامة الرئيس عبد الرب منصور هادي باتخاذ القرار الصائب والصحيح ولم الشمل وتوحيد الكلمة وتوحيد الصف وبذل كافة الجهود. الرئيس عبد الرب منصور هادي لا أحد يستطيع أن يتحمل ما تحملوه خلال 8 سنوات. لن يستطيع أحد أن يتحمل من ضغوطات، من فرض الوصاية عليه، إلا أنه استطاع أن يخرج في موقف مشرف، موقف تاريخي محسوب لرصيد عبد الرب منصور هادي. فكان اختيار موفق واتخاذ قرار صائب في إنشاء مجلس قيادة وتشكيل نخبة من الوطنيين والمخلصين، وتشكيل يعني أثبت بأنه وطني. عبد الرب منصور هادي لا يفرق بين أحد، فقد لما شمل الجميع، أشرك الانتقالي، أشرك كافة الأحزاب. الآن سمعنا جميعا خطاب رئيس مجلس القيادة الدكتور رشاد العليمي، خطاب الفريد من نوعه، خطاب متزن مملوء بالمصداقية، يصاحبه نية صادقة وخالصة. لذلك رفقاء الدكتور أو نوابه مشهود لهم. لا نقول عن أحد سيء مهما كان تاريخه السابق. لقد اجتزنا مرحلة كبيرة بإذن الله، تشكيل مجلس رئاسي، مجلس قيادة، تشكيل نخبة قانونيين، نخبة اقتصاديين، ونخبة من القانونيين. اسمه هذا يعني تشكيل غير عادي مملوء بالمفاجآت بإذن الله. القادم بيكون أفضل مما راح. اليمن مقبلة على توحيد الجهود، توحيد الصف. نعلم جميعا بأن الحوثي لم ولن يقبل بالسلام، ولكن الآن أمامه صخرة من النخبة الوطنية التي تم تشكيلها. سيكون لهم الصولة والقولة المشرفة. لازم نغرس في نفوسنا الأمل، نغرس في نفوسنا التفاؤل، نتفائل. نحن وصلنا إلى مرحلة نقبل، الشعب اليمني وصل إلى مرحلة بأن يقبل بأيا كان
لا ينظر إلى تاريخ إلا من كانوا يعني تجار الحروب يعني المروجين والمهرجين من الإعلاميين، تجدهم هنا وهناك كل من يعني يحاولوا أن يصطادوا في الماء العكر، لأنهم عايشين على التفرقة، عايشين على زرع بث السموم، خاصة الإعلاميين. أغلب الإعلاميين ليس الإعلاميين الذي يحملون المبادئ والقيم. هناك إعلاميين يحملون المبادئ والقيم، يحملوا هدف سامي، عندهم إدراك وعندهم حس وطني. لكن من ظهروا البعض، يعني اعتقد الأغلبية من يسمون أنفسهم بأنهم إعلاميين، ظهروا في هذه الآونة الأخيرة فسبكين، تجدهم في اليوتيوب، تجدهم في يقتاتون على الطعن والتشويه والتخوين ونبش الماضي. نحن الآن لازم أن يكون هناك زخم لهذا الحدث، زخم إيجابي، تفاؤل عظيم، لأن الآن ستتحول اليمن إلى كتلة صخرة من الكوكب الذي تم تشكيلها، ستتجه نحو تحقيق السلام وبناء يمن جديد وإنهاء تمرد الحوثي وقطع يد إيران من المنطقة عامة واليمن خاصة. لذلك نحن فرحون، يشهد الله، نحن فرحون بكل سعادة وكل سرور بما تم إنجازه. كان هناك شماعات، الآن أزيحت الشماعات اللي كان الناس الآخرين يعني يتعذرون بهذه الشماعات، الآن أزيحت. تسلمت اليمن إلى نخبة من المخلصين، أمثال العرادة، أمثال البحسني، أمثال الدكتور رشد العليمي، أمثال أبو زرع المحرمي، عيدروس الزبيدي. الآن يعني نتفاءل فيه. لذلك الآن على الحوثي وميليشيات الحوثي أن ترضخ للسلام أو تنتظر المفاجآت في توحيد صف الجيش الوطني كاملا. الآن لن تسمعون لا عمالقة، لا انتقالي، لن تسمعوا طوارئ، ستسمعون بإذن الله جيش وطني ينتظر الإشارة وإصدار الأوامر بالتحرك. بإذن الله ستسمعون ما يسركم من أبطال الجيش الوطني كافة بإذن الله، بقيادة الدكتور رشاد العليمي ونخبة من القادة الموثوقون الذين لهم خبرة قتالية بإذن الله تعالى. تحياتي لكم. الحوثي ما على الحوثي إلا أن ينتظر المفاجآت، إما أن يرضخ للسلام أو يتحمل النتائج. شكرا لكم أحبتي، في أمان الله، حفظكم الله جميعا.